السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في لا فيديو. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. ان شاء الله فيديو يلقاكم كما صحه جيده ان شاء الله يا ربي. جبت لكم 3 وصفات بزاف هايلين تحتاجوهم، سيرتو اللي يكون عندهم دراري صغار ولا اللي ما يحبوش يشربوا لهم الدواء. مضاد حيوي تستعملوه للكبار وللصغار، للكحه ولا هذاك البلغم. بزاف هايل، نتمنى تعجبكم هذه الوصفه وتجربوها. نبداو اولا بالمشروب السحري اللي ما نقدرش نستغنى عليه. نحتاج فيها كاس ما يكون دافي، نضيف لها مغرفة عسل حر، نخلطهم مليح حتى يذوب هذاك العسل. هنا ما لازمش نستعملوا الماء يكون سخون ولا سينو، هذيك العسل راح تفقد كامل الفوائد تاعها. هنا بعد ما داب لي كامل راح نزيدوا عليها عصره ليمون. هنا على حساب عمر الطفل، الا كان يعني الطفل صغير نضيفوا قطرات برك، والا كان الطفل يعني كبير ولا الشخص يكون كبير نضيفوا نص حبه قارص. هاد الوصفه نمدوها للدراري اللي يكونوا غلقوا عام، يعني فوق عام، تقدروا تمدوا لهم العسل النحل. هنا تشربوها 2 مرات في النهار، الصباح والعشيه. هاد الوصفه اللي مجربتها للكراجم ولا اللحمه تاع الكراجم اللي ما تهبطش، انا مجربتها يعني مع ولادي. كي تكون طالعت لهم اللحمه ندير لهم هاد الوصفه، تهبط لهم ديريكت اللحمه، يعني بزاف هايله. الماء غليان مع شويه زعتر، نضيفوا له شويه سانوج، نغلقوا عليه ونخلوه لمده 10 دقائق حتى لربع ساعه حتى يتبدل اللون تاعو كما راكم تشوفوا. هنا على حساب عمر تاع الطفل، الا كان صغير بزاف ديروا له غير 2 وريقات ولا 3 تاع الزعتر لانه يجي حار شويه ما يقدرش عليه، وإلا كان كبير يعني عادي. هنا حنسكرو بشويه عسل تاع النحل. هنا الا كان ولدك مازال صغير يعني ما قفلش عام، ضيف له شويه سكر، ما تضيفوش العسل. العسل يعني فوق عام باش تبداو توضعوا لهم هذاك العسل. هنا الوصفة تاع مضاد حيوي بزاف هايلة، مكونات بسيطة وموجودة في كل دار. حنتحصلوا على وصفة بزاف مفيدة للكحة وللبلوم. للسعال نحتاج حبة بصل اللي كنت نقيتها غسلتها مليح. هنا شريت قيس 5000 القرنفل. شوفوا لي الكمية حنتخدموا بها شحال من مرة. هنا حنرشقوا هذوك القرنفل في الحبة تاع البصل بهذه الطريقة. الا كان ولدك سعل شويه ماشي تروح تجري ديريكت للفرماسيان تشري له دواوات، من الاحسن نجربوا هادوما الوصفات الطبيعيين، وايضا راح يكتسب المناعه كما راكم تشوفوا بهذه الطريقه. حنعمروا كامل هذيك الحبه. انا هاد الوصفه عطاتها لي طبيبه الاطفال، جربتها على ولدي يعني جات له عطات له نتيجه، حبيت نشاركها معاكم هكا راح يستفادوا كامل. انا بعد ما كملت عمرتها راح نوضعها في كسرونه، نضيف لها كاس ونص ما، نضيف لها اقل من نص كاس سكر. تقدروا يعني تضيفوا 2 مغرفات كبار يكونوا معمرين مليح. نوضعها فوق النار ونخلوها حتى توصل لدرجه الغليان. بعدها نقصوا عليها ونخلوها على نار تكون مهيله حتى ينشف هذاك الماء ويرجع لنا يعني نصف الكميه. كل مره نقلب هذيك البصل. كما راكم تشوفوا اللون تاع الماء راه بدا يتبدل. هنا حيبدا يتقال ويجينا انسيرو بزاف هايل، ما فيهش كامل الريحه تاع البصل ولا القرنفل، الطعم تاعو مقبول. هنا حنخليه يبرد، بعدها نصفيه من كامل هذوك الشوائب اللي فيه. هنا جاتنا الكميه كاس غير ربع، حنا ضفنا كاس ونص ما. حنخليو تقطر هذيك البصل مليح.
هنا تحصلنا على مضاد حيوي بزاف هايل، مفيد للاطفال لاكتساب المناعه، الذوق تاعو يعني مقبول. هنا راح نوضعو فيه بلارة تاع الزاج، من الاحسن تكون الزجاج، ونخلوه يبرد مليح. كل ما يبرد كل ما راح يزيد يتقال القوام تاعو. اللي تقولي على السكر بزاف، حتى الدواوات اللي نشروهم من الفرماسيان ولو كان تاع لي بيبي صغار تلقاهم معمرين بالسكريات. هنا حنوضعوا لهم 3 مغارف، مغرفه صباح ومغرفه على 12 ومغرفه العشيه كي يجيو يرقدوا، ولا تقدروا توضعوا لهم مغرفه الصباح ومغرفه العشيه كي يجيو يرقدوا. هذا مكان. نتمنى تعجبكم هاد الوصفات وتجربوهم. في الاخير ما عليا غير نقول لكم الى عجبكم لا فيديو عجبتكم الوصفه ما تنساوش ديروا لنا لايك وكومنتار واشتركوا معنا في القناه، بارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء تاعكم وتاعهم الفائده. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وفي وصفات جديده.